السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم تلاميذ التلميذات في هذه الحصة الحصة الأولى في مادة علوم الحياة والأرض. غنبداو بالبارتي الأولى اللي ديال ليكولوجي. الشابيتر ديال لي تكنيك ادابتاتيف à l'étude écologique sur le terrain. أول حاجة غنعطي واحد التعريف للإيكولوجي. L'écologie est la science qui étudie les relations entre les êtres vivants et entre ces êtres vivants et leur milieu. أولا فاش كنشوفو هاد ليكولوجي هذا هي عبارة عن كلمة مكونة من جزئين. نجيو نفرقو هاد الكلمة هادي. ليكولوجي مكونة من جوج أجزاء. إيكو كتساوي بيئة، لوجي اللي كتساوي علم. تبع معايا إلا كنتي كدير شي حاجة حطها حتى للجنب تنساليها وإن شاء الله وديك الساعة ننتقل لحاجة أخرى. خصك تركز معايا 100%. إيكولوجي سيتادير علم البيئة. السؤال اللي غيتطرح لينا علاش كنقراو هاد علم البيئة، أو بصيغة أخرى ما الهدف منه؟ علاش تدار؟ فاش كنقولك علاش تدارت الطونوبيلة غتقول لي تدارت باش نتنقلو بها من مدينة لمدينة، باش نربحو الوقت بزاف ديال الأشياء. فاش نقولك علاش تدار الطاجين غتقول لي باش نطيبو فيه الماكلة. إلا قلتلك علاش تدار هاد ليكولوجي الجواب ديالو باش نحاولو ندرسو لي غولاسيون اونتر لي زيتر فيفون، ندرسو العلاقة ما بين كائن حي وكائن حي. هذه هي l'étudier les relations entre les êtres vivants et entre ces êtres vivants et leur milieu. وندرسو كذلك العلاقة بين الكائن حي ووسط عيشه. نعطيكم أمثلة les relations ما بين هاد les êtres vivants. مثلا الأسد يتغذى على الغزالة. الوغ نبداو بالشابيتر الأولى qui concerne les techniques adaptatives à l'étude écologique sur le terrain. فاش كتسمع التيغان ماشي بالضرورة داك التيران اللي كنلعبو فيه الكرة، ولكن داك التيران اللي كندرسو فيه، ديك المساحة اللي كنمشيو ليها باش نديرو الدراسة ديالنا. ملي عرفنا التعريف ديال ليكولوجي غننتقلو للشابيتر الأولى. هو كور عبارة عن سورتي إيكولوجيك اللي هي خرجة بيئية، عبارة عن الدرس. ماشي أنك كتمشي كتخرج من القسم أنه مبقاش درس ولا نزهة، لا، عبارة عن درس ولكن تطبيقي. في القسم كتقرا داكشي نظري، حنا دابا كنقراو داكشي نظري. ملي كتمشي للوسط الطبيعي أو التيران اللي كتدرسو فيه مع الأستاذ ديالكم، دونك هذاك كيتسمى براتيك، كتمشيو راه درس داخل في الدرس. الوغ شنو هما لي زوبجيكتيف ديال السورتي ايكولوجي؟ فاش كدير ديك السورتي ايكولوجيك شنو هما لي زوبجيكتيف ديالو؟ لا سورتي و ليكسكورسيون. ليكسكورسيون هي النزهة écologique permet le contact direct avec la nature. هاد كما قلت لكم فاش كتقرا في القسم كتقرا داكشي نظري فقط كتابة، ولكن فاش كتخرج للتيران داكشي كتقراه ديريكت، يعني كتكون ديريكت اون كونتاكت مع الطبيعة. لوبسيرفاسيون كديرو الملاحظة، كتلاحظو الوسط شنو فيه. ليكسبلوراسيون هو الاستكشاف ديال داك الوسط naturel du milieu naturel en vue de mener étude écologique à savoir. كديروا واحد دراسة باش تقراو على لا ريبارتيسيون دي فيجيتو، اولا كيفاش كيتوزعوا
لي فيجيتو. من بعد غنعرفو كيفاش كيتوزعو هاد الاشياء، هاد النقاط هادو غتعرفو المعنى ديالهم ملي غندخلو شويه بشويه في الكور. étude de la répartition des animaux، كذلك الكائنات الحية الأخرى هي الحيوانات، دونك حتى هما غندرسو كيفاش كيتوزعو في داك الوسط. كذلك من بين لي زوبجيكتيف mesure des paramètres physico-chimiques du milieu بحال l'altitude، بحال la température، بحال l'humidité، بحال الpH ديال التربة. l'altitude هي الارتفاع، température الحرارة، l'humidité هي الرطوبة، pH du sol هي حموضة ديال التربة. هادو غير أمثلة ديال لي زوبجيكتيف دون سورتي إيكولوجيك. ثم عندنا كذلك proposition d'une ou plusieurs hypothèses explicatives sur la répartition des êtres vivants dans un milieu naturel. كذلك كنعطيو دي زيبوتيز أو فرضيات اللي كتفسر لينا ولا كتشرح لينا ولا كتعطي سبب ديال هاد ريبارتيسيون دي زيتر فيفون، ديال كيفاش كيتوزعوا لي زيتر فيفون. دونك كاينين بزاف ديال لي تكنيك اللي كندرسو بهم لي زيتر فيفون في التيران. كاينين لي تكنيك وكاين لي زوتي. غنعطيك الفرق ما بين هاد لي تكنيك و لي زوتي. فاش كتسمع مثلا شي واحد واحد التلميذ عطاني واحد المثال زوين سميتو عبد الصمد، قال لي شي واحد الا عارف يكتب وما عندوش القلم باش يكتب، دونك سي غيان نفس البلان. انت كتعرف لي تكنيك اللي غتطبق وما عندكش ادوات باش غتطبق دوك لي تكنيك، دونك ما درنا شيء. دونك هاد لي زوتي بحال القلم، التكنيك هي فاش انت عارف كيفاش تكتب ولكن ما عندكش القلم باش غتكتب. نفس البلان باش تطبق دوك لي تكنيك اللي كنستعملوهم في ديك السورتي ايكولوجيك ولا باش نديرو دراسة، باش نديرو ايتود ايكولوجيك سور لو تيران، خصنا دي زوتي. ها هي مكتوبة هنا pour appliquer les techniques de la sortie écologique. باش نطبقو هاد لي تكنيك ديال لا سورتي écologique lors de l'excursion on doit être muni sur le terrain. علينا أن نكون مجهزين de certains nombres d'instruments. les instruments هما الأدوات ولا كيتسموا دي زوتي. دونك عندنا لي زوتي هنايا وعندنا الغول ديالهم هنا. كل اوتي غنقولو غتبان لكم التصويره ديالو على الشاشه. بوسول هي البوصله، الغول ديالها هي لوريونطاسيون، هي كنعرفو بها الاتجاه ديالنا. ان كوتي ديغوي انديك لو نور، واحد الكوتي ديال ليغوي هي الابره كيانديكي لينا لو نور، et l'autre indique le sud. دونك كنعرفو بها نور سود ايست ويست. الأداة الثانية هي الجمال. الجمال هي منظار. عندنا الجمال الغول ديالو observer les animaux qui ne laissent pas approcher comme les oiseaux et certains mammifères. هاد الجمال كنستعملو الا بغينا مثلا الا بغينا نحسبو عدد الطيور اللي كاينه في ديك الغابه، ما يمكنش لينا نقربوا للطيور ونحسبوهم واحد جوج ثلاثة أربعة. فاش كتقرب منو كيهرب، دونك كنستعملو جمال باش نحاولو نحسبوهم. filet capture des insectes capture une faune aquatique. كنستعملوه القبض على بعض الحشرات والقبض على بعض الحيوانات اللي كيكونوا في البحر ولا في المياه بصفة عامة aquatique. كورد بيكي marteau متر. هادو كنحتاجوهم باش نابليكيو ديك لا تكنيك ديال الكوادغياج. هاد لا تكنيك ديال الكوادغياج غنجيو ليها من بعد نشرحوها اش كتعني.
كذلك باش ندير واحد لا رياليزاسيون ولا réaliser une coupe horizontale de la répartition des végétaux. عندنا في la répartition des végétaux غندرسو répartition verticale وغندرسو répartition horizontale. غنجيو ليهم هاد المعاني غنعرفوهم لي افونسيو شويه في الكور. داكشي اللي غيجي ان شاء الله غنعرفو فيهم هاد الحويجات هادو اش كيعنيو. عندنا التريونغل، عندنا المتر، عندنا الكورد عاوتاني هادو كنستعملوهم باش نحسبو الطول ديال اولا الارتفاع ديال لي زاربر. البي اش متر باين ميزوري لو بي اش دو سول ولا ديال الماء ولا ديال لو. سيكاتور هو كيبان لكم كيستعملوه الفلاحة. couper des morceaux de branches de quelques échantillons d'espèces végétales. باش ناخدو des échantillons des espèces végétales كنستعملو السيكاتور. beaucoup كنستعملوه ديك القنينة كنستعملوها pour conserver les espèces animales. غنجيو في النهاية كاع تقريبا النهاية ديال الدرس غنعرفو كيفاش نديرو لا كونسيرفاسيون دي زيسبيس سواء انيمال ولا فيجيتال. كارت خريطة كنستعملوها باش سوريونتي دون ليسباس ايدونتيفيي لو ميليو باش نعرفو البلاصة شنو سميتها، الغابة شنو سميتها، كل حاجة بسميتها وباش منتجلاوش في ديك البلاصة اللي مشينا ندرسو فيها. دونك ندوزو لشي حاجة أخرى. دابا هضرنا على les objectifs d'une sortie écologique. غندوزو كيفاش كنختارو ديك لا زون ولا ديك البلاصة اللي غندرسوها.